أستبد دحيان، أستمد كل هذا الظلم من ألمي، أتحد من راسي لقدمي، واضرب بعواصفي وبزلزالي، وهدم الناس وهدم بحالي. لين أسترد بعض ثيابي من الريح، ولحمي من الشوك، أبتعد. وأحيان ما أملك العواصف ولا الزلازل، ولا حتى في الهجير ظلال، لكن أستبد باللي عندي، أضرب بيدي في الهواء، جبيني في الصخر، لين أتعب وأنهمد مثل طفل أضناه البكاء والسهر. وانتي آخر ما أعد في عمري، وأجمل ما أعد. اعشقي ظلم الغصون الخضر للحطاب، والجلد للأنياب، والجفن للسكين. اعشقي هالظالم المسكين، وتركيني أنصهر في الشمس، ولا أرتعد في البرد. لكن أستبد واسترد ثيابي من الريح، ولحمي من الشوك، وابتعد.